الخوت والحباب العزاز، تحياتي. قبل ما نشرح في الفيديو ونهضر على واحد المتتبعه عجبتها الفكرة ديال انني نبقى نهضر مرة مرة على les produits، ووعدتها انني غادي نهضر على واحد ال produit دابا حاليا من بعد هذاك اللي كنت هضرت على حساب les كرويات اللي في ال para وفارماسيا مسائل. راني وضحت كلشي مزيان، وقلت لها ان شاء الله بحول الله غادي نهضر لها على واحد المنتوج غني عن التعريف دابا حاليا، وكل مراة وكل بنت في قلب دارها كتستعمل هذا ال produit هذا. دابا قبل ما نوصلوا للشروحات نهضر لكم واحد النقطة اللي هي لاله امنية كانت النهار الاول كتجي غير ضيفه شرف، كانت كتجي غير ضيفه، يعني كتجي غير المحل عندي هذيك هكا مع ماماها او لا بوحدها، كيجلسوا معايا وكنتهلا فيهم يعني كاي اب كيتهلا في وليداتو، سقاطه، سندويتشات، لعيبات، كذا، هذه ديال العناية كما كنقولوا الزنقاويه. هاد السيمانة هذه قررت وهضرت مع امنية باش غادي تخدم، غتكون خدامه يعني عسكري. فاش بقيت كندير الفيديو كنقول لكم عسكري، بغيت نحاول ما امكن انها تطلع مقرطسه حافظه، يعني مهم تكون كطير داكشي اللي انا déjà كنت هضرت لكم فيه في واحد الفيديو. بغيتها يعني داكشي التجربة ديالي انا نقلها لها. تبارك الله في ظرف اسبوع كان واحد التحسن، وفي بداية الاسبوع حتى البارح كملت السيمانة ديالها ديال العمل. ودابا درت لها واحد هي تستاهل كلشي لان حقاش كلشي ديالها، ولكن هي كتحفيز. ونتمنى جميع الاباء اللي عندهم وليداتهم يديروا معاهم هذا ال plan هذا، ماشي تجيب ولدك تبقى تحرت عليه وتجيب له الماكلة ديال الدار وكذا وكيولي عاوتاني ما تقوليش راه انا مربيه، علاش انا مربيه وكذا، وعلاش ندير مع هذه الخدمة هذه. لا، دير مع هذه الخدمة اللي انا دابا حاليا كندير كتحفيز باش الدري ديما كتخليه ينظر لواحد المسؤولية ديال راسو، بان انا خدمت اذا انا قديت واحد الشغل درتو، اذا انا غنتجازى عليه. وبالتالي امنية فاش ضربت هذا الاسبوع هذا درت لها واحد المبلغ رمزي ديال كبداية ديال 100 درهم. هذه 100 درهم جديده، 100 درهم جديده، حمقت عليها بنتي، قالت لي خصني تخلصني 100 درهم جديده. انا دابا كنخلصها على حساب المجهود، وفي الحقيقة خدمات كتستف، كتمسح، كيجي ال client كتحفظ الهضرة ديالي، كتعرف كيفاش هذا تحضي، هذا تمشي عند هذا، تبدل هذا، كتقرب لي السلعه، كتطلع السلم. واخا راه عندي واحد الميزة كتخدم معايا، ولكن حتى هي قايمة بواحد المجهود، ودرت معاها هذا المبلغ هذا. دابا انا كنخلصها وهي غتهضر على الشعور ديالها في واحد دقيقة ولا جوج، غتهضر وتعبر على الشعور ديالها انها اول مرة كتخلص، اول مرة كتخلص. خليني ديك التداور ديال الدار ديال الاباء، لا، دابا انا معاها مصطفى مع امنية، يعني كيف ما كنقول هذه معسكر صديق لصديق، هي تحسبني بحال شي فاطمة ولا شي ملكه، وانا نحسبها بحال شي عبد السلام ولا الجيلاني. صافي حنا خدامين. دابا تهضرنا على الشعور ديالها من انها تخلصت اول اسبوع، ومازال ان شاء الله كل ما تحسنات في العطل كل ما غادي نزيد لها. à part الدراسه غتكون كتقرا، ولكن هذا الشيء هذا كتحفيز. العام ماجي يقدر عاوتاني تكون عاوتاني واحد la somme واحدة اخرى غتكون كتشدها à part هذه، غنزيد واحد شوية وانا غادي معاها وهي كتقرا في نفس الوقت وكتهيئ راسها للمستقبل. عطينا الكلمة للاولين. So I was so happy. I used to come here and I was just like sitting down getting sandwiches, and so one day I started helping my dad and he told me, "You should start learning how to work," and I started for a week, and this week I got 100 dirham. It's the new one from the FIFA thing, like World Cup, yeah, the World Cup, the $100 from the World Cup, and I was so happy. It felt good, and this is actually mine. We are not lying. He gave it to me yesterday, and I decided to do a video today, and this, it's actually mine. It's not his, it's mine now, and I think I'm going to raise money to get new things for school, and I was super excited. For this 100 dirham because I saw it, I loved it. Okay, so this is all I'm going to say. This is all. That's it. صافي. Yeah. سمعتوا الخوت شنو قالت لكم امنيه. انا راني ما كنفهم شيء بحكم انني ما عمري ما قريت اللغه الانجليزيه، ولكن اللي كنفهم منها شي كلمات هذاك على من يعني خلاقات وكتهضر هكا، خدينا منها شي كلمات، بعض الجمل، بعد هذا بقوه الاستمراريه. المهم، على اي، هذا المقطع هذا الاول ديال هاد ال6 دقائق حنا هضرنا على التقديم هذا ديال لاله امنيه. دابا غادي نرجعوا للموضوع ديالنا على حسب les produits اللي كانت هضرت معايا واحد المتتبعه وقالت لي: خويا، تبقى تهضرنا على les produits.